بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى حل بكالوريا 2014 علوم تجريبية، استعانة بالمكتسبات القبلية فقط، بمعنى بالفهم الجيد لسلسلة المراجعة التي تم التطرق إليها في 33 فيديو السابقة. لنبدأ على بركة الله. ماذا يقول النص؟ الهدف من الجزء الأول لنص بكالوريا 2014 هو دراسة إشارة جي دو إكس، باش تكونوا على علم جماعة أو جميع الشهادات. الجزء الأول في جميع الشهادات، الجزء الأول الهدف منه أو دوم دراسة إشارة جي دو إكس. وفي الجزء الثاني يمد لكم دالة المشتقة تاعها دالة اف، مشتقتها دالتها المشتقة اف تاع دو اكس راح تكون بدلالة جي دو اكس. معناتها الخطأ هنا أو يعني الصغر. هذا الأمر هذا حنا تطرقنا له ديجا في سلسلة المراجعة، كونا روحنا مليح ورانا مؤهلين إن شاء الله إلى حل أي نموذج من هذا النوع. لنبدأ. جي دالة معرفة على ا كما يلي: جي دو اكس تساوي 2 اكس مكعب ناقص 4 اكس مربع زائد 7 اكس ناقص 4. أول وصية نوصيكم كي تنقلوا العبارة نهار البكالوريا، نقل وعاود تحقق من صحة الكتابة. ساعات التلاميذ ينقلوا لنا العبارة بالغلط ومن بعد المسألة بكل صراحة، ما ننقلها وعاود تأكد لي برك بلي نقلتها صحيحة. السؤال الأول: حساب النهاية، نهاية جي دو إكس بجوار ناقص ما لا نهاية بجوار زائد ما لا نهاية. هذه نهاية دالة كثير الحدود طرقنا لها في سلسلة المراجعة. واش قلنا يا جماعة؟ نهاية بجوار ما لا نهاية في الدوال كثيرة الحدود هي نهاية أكبر أس، برهنا عليها وحطينا لها قاعدة كنشوف. إذا ليميت لما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية جي دو إكس تساوي ليميت إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية 2 إكس مكعب ناقص 4 إكس مربع زائد 7 إكس ناقص 4. واش تساوي لنا؟ نهاية أكبر أس تساوي ليميت إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية 2 إكس مكعب، الناتجة ناقص ما مكعب الأس الفرضي تبقى ناقص مضروبة في 2 تبقى ناقص ما لا نهاية. إذا هاي النتيجة ليميت جي دو إكس لما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية، النتيجة ماذا تساوي؟ تساوي ناقص ما لا نهاية. النهاية يا جماعة في الباك عليها 4. النهاية بجوار زائد ما لا نهاية ليميت جي دو إكس لما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية ماذا تساوي؟ نفس الشيء، نعاود نفس الكتابة. ليميت جي دو إكس نعوضها بما يساويها 2 إكس مكعب 2 إكس مكعب ناقص 4 إكس مربع زائد 7 إكس ناقص 4 ناقص 4. النهاية نهاية أكبر أس ماذا تساوي؟ ليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية 2 إكس مكعب، الناتجة زائد ما لا نهاية مكعب تساوي زائد ما لا نهاية مضروبة في 2 واش تساوي لنا؟ زائد ما لا نهاية. هاي النتيجة ليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية جي دو إكس. صح. هذا السؤال الأول سهل. السؤال الثاني ادرس سؤال با تلقين يا جماعة 1 ألف بعد السؤال با. ادرس اتجاه التغير، دراسة اتجاه تغير الدالة جي وتشكيل جدول التغيرات جدول التغيرات. ركز. صح. قلنا هنا قبل الاشتقاق نكتبوا الجملة هذه: جي قابلة للاشتقاق على ار. لماذا؟ لأنها دالة كثير حدود. إذا جي فاس هذا إكس دالتها المشتقة تساوي جي فاس هذا إكس تساوي تكعيب هذا نهبطوه لهنا، معناتها تولي 2 ضرب 3، 2 في 3 كم تساوي 600. من بعد نقصو درجة، كان أس 3 تولي أس 2 هاك. ومن بعد 2 هذه نهبطوها قدام 4 تولي ناقص 4 في 2 معناتها ناقص 8 إكس. ومن بعد مشتقة 7 إكس هي 7 مشتقة ناقص 4 صفر، ما كان لا تكتبها.
هاي الدالة المشتقة. هنا تقدر تخرج عنوان الدالة المشتقة وإشارتها. خرجوا عنوان الخير الدالة المشتقة. فوالا. دوكا هنا نديرو إشارتها. إشارتها. الإشارة جماعة خي قلنا في كثير حدود في ثلاثي الحدود. هنايا تحط المعادلة تساوي الصفر، نروحو للمميز يحسب لنا الحلول يحطهم لنا فوق السهم إلا كان كاينين، ومن بعد نشوفو مع الأ يحط لنا الإشارة. هذا المكان معناتها كاين زوج خدمات، المميز يخدم خدمته والأ ثاني تخدم خدمتها. هذا المكان باختصار شديد، وسمحوا لكم قاعد نهضر بالدرجة باش نوصل المعلومة. إذا إشارتها نضع جي فتحة دو إكس ماذا تساوي صفر. وش معناتها؟ معناتها 6 إكس مربع ناقص 8 إكس زائد 7 ماذا تساوي الصفر. إذا نحسب المميز دلتا وش يساوي بي مربع ناقص 4 أسي. هاي الأ وهذه بي وهذه هي سي. اللي ما يعرفش اللي في النص مربع ناقص 4 أسي، ما معناه؟ معناتها ناقص 8 مربع ناقص 4 في 6 في 7. هذه تحسبها بالحاسبة بلا ما تحط تفاصيل. هنا بعد الحساب ماذا نجد؟ ناقص 8 مربع 64. هاي 64 ناقص 4 في 6 في 7. النتيجة تساوي ناقص 104. إذا المميز تاعنا هنا سالب ناقص 104. إذا دلتا أقل من صفر لا توجد حلول. ها والإشارة من إشارة أ. ها شوف هنا عندي هنا قيم إكس، هنا 6 إكس مربع ناقص 8 إكس زائد 7. فوالا. ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. معناتها هنا المميز تاعنا ما لقينا حتى ولا حل. هنا فين نخدمو بالسهم برك. دوكا في الباكالوريا ديرنا جدول. إذا الإشارة من إشارة أ، والأ تاعنا ما هي إشارته؟ موجب. معناتها المقدار هذا دوما موجب. إذا جي فتحة نعبر على النتيجة. قال هنا من أجل إكس ينتمي إلى R. عندنا المقدار هذا دوما موجب. 6 إكس مربع ناقص 8 إكس زائد 7 أكبر تماما من صفر. ما معناه؟ معناتها جي فتحة دو إكس أكبر تماما من صفر. ماذا نستنتج أن جي متزايدة تماما على R. هذه هي دراسة اتجاه التغير، يعني الدالة المشتقة وإشارتها. هذا هو اتجاه التغير يا جماعة. كيعود محتاج الجدول يقول لك شكل جدول التغيرات، إذا وهذا الشكل جدول التغيرات. ها جدول التغيرات. جدول التغيرات هو تلخيص ما سبق. عندنا هنا قيم إكس جي فتحة دو إكس وجي دو إكس. ركز. ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. مشتقة تاعنا موجبة، دالة متزايدة تماما. النهايات نحطوهم في الجدول بجوار ناقص ما لا نهاية لقينا ناقص ما لا نهاية، بجوار زائد ما لا نهاية لقينا زائد ما لا نهاية. حنايا واش كيف تعلمنا في سلسلة المراجعة اللي كنشوفوه من أول تمرين وانا نوصيكم على الاشاره. داكشي ما سقسانيش باسكو على بالي بلي باك من 2008 ل 2021 ديما يطيح السؤال هكا. على هذا انا علمتكم سلسله المراجعه كيتشكل لي جدول. تفكر هضرتي عين الاشاره تاع جي، يعني وجدها بريباريها قبل ما يسقسيك. انت كيتنتقل من ناقص ما لا نهايه حتى زايد ما لا نهايه، حاجه سالبه لحاجه موجبه. معناتها كديت الانعدام. يعني دير في حسابك هنا باللي المعادله جي دو اكس تساوي صفر، اي عندها حل واحد. علاه؟ من عندي استمراريه ورتابه، وعندي هذا الصفر محصور ما بين ناقص ما لا وما بين زايد ما لا باختصار شديد. هكا تعلمنا حنا في سلسله المراجعه فقط. يعني هنا جي دو اكس تساوي صفر عندها حل واحد الفا، ودوك يستثنى عليه او راح يسالنا عليه. خلاص معناتها الاشاره هكا تاع جي دو اكس
هنا الاشاره واش بها سالبه وهنا الاشاره موجبه. قبل ما يسقسيني ديجاني واجد على بالي واش راح يجي السؤال اللي جاي. هاي السؤال اللي وراه قال لك بين ان جي دي اكس تساوي صفر تقبل حل واحد الفا على المجال. المجال مدهولنا صغرنا في المجال. شوف معايا بيان سؤال رقم عندي 2 ألف بيان أن المعادلة جي دي إكس تساوي صفر لها حل وحيد ألفا، حيث الألفا هذا محصور ما بين 0.7 و 0.8. 0.7 و 0.8. هذا الأمر هذا تحدثنا عليه في البكالوريا تاع 2017 وتحدثنا عليه ثاني في المراجعة. أوكي شوف هنا اسمع لي لهنا دوكا هنا كون نحبو نحطو المجال تاعنا هنا 0.7 0.8. المجال تاعنا راح يكون هنا هاك المجال تاعنا راح يكون هنا 0.7 0.8. لماذا؟ يعني الصورة تاع 0.7 شوف هنا صورة 0.7 راح تكون واش هي سالبة، راح تكون سالبة، وصورة 0.8 راح تكون موجبة. يعني هنا بعد راني فاهم مباراة القيمة المتوسطة بلا ما تسأل واش عندنا، فراح نجاوب أنا على المجال 0.7 0.8. واش عندنا الدالة جي مستمرة، يعني منحنى مش متقطع، جي دالة مستمرة لأنها دالة كثير حدود. يمكن نرسم منحنى هذا ونرفع القلم مش محتمل عليك تبرر انت. قال لي جي مستمرة لأنها دالة كثير حدود وانتهى. هنايا عندنا جي وش بها دالة متزايدة تماما فهي راتبة. تسمى الشرط تاع الرتابة أو محقق. وقاعد تشوف بعينك الصورة تاع 0.7 جي 0.7 أو بلا حساب بلا كالكيلاتريس، هي لازمها تجي سالبة وجي 0.8 لازمها تجي موجبة، وإلا المجال اللي بدلنا هذا راه تسمى غلطة كالكولاتر اللي يغلط في الحساب. هنا محال راح يغلط هو جي 0.7 تكون سالبة، جي 0.8 تكون وش هو موجبة. حسب مباراة القيمة المتوسطة المعادلة جي دي اكس تساوي صفر عندها حل واحد وش هو ألفا. ماذا يحقق؟ جي ألفا تساوي صفر. يعني تعلم تعبر لي منا بعد من السهل، ما تحفظ لي حتى حاجة، ميم تعبر ما تحفظوش. شوف هنا عبر ما تحفظ لي والو. هاي الشيء اللي هضرناه نكتبوه. شوف هنا ركز. شوفوا يا جماعة هنايا سبق نسى العنوان قال على المجال 0.7 0.8. وش عندنا؟ ثلاث نقاط. هنا وش عندنا الدالة جي وش قلنا عليها مستمرة. جي مستمرة لأنها دالة كثير حدود، يعني منحناها ما فيش تقطع، يعني يمكن نرسم منحناها دون رفع القلم باختصار شديد. وش عندنا؟ جي متزايدة تماما فهي راتبة. تسمى الشرط تاع الرتابة واش به؟ محقق. هنا باختصار شديد في مباراة القيمة المتوسطة كيهضروا لكم على الحل الواحد كاين 3 نقاط تهضر لي عليهم. 3 نقاط: استمرارية وعندي هنا رتابة وعندي ثاني حصر ولا جداء سالب باختصار شديد. إذا هنا واش مازال لي؟ حساب الصور. هنا حساب الصور جي 0.7 بدا تساوي بالتقريب وجي 0.8 بدا تساوي بالتقريب، معناتها الجداء سحم جي 0.7 مضروب في جي 0.8 أكيد راح يكون واش يكون سالب. شوف هنا بالنسبة لجي 0.7 نتوما راكم تعوضوا في العبارة، عوض لهنا ب 0.7 وحسب. إذا هنا بعد الحساب أنا نقول لكم واش قداش تلقاو. هنا 0.7 النتيجة نلقاوها ناقص 0.374 ناقص 0.374 ومن بعد 0.8 النتيجة نلقاوها هنا 0.064. ما معناه؟ معناتها هذه أي سالبة كيما هضرنا
او قلنا هذه الصوره صحه راح تجي سالبه، وهذه الصوره صحه واش تكون موجبه. هاي النتائج منطقيه نستعين هنا بالحاسبه. معناتها الجداء تاع الصورتين واش معناتها سالب. واش معناتها جداء الصورتين سالب يا جماعه؟ ما تحفظهاش. جداء الصورتين سالب معناتها قاعد نقول لك انا بلي صفر او جي ما بين جي 0.7 وجي 0.8. يعني الصوره سالبه وصوره موجبه تعبر عليها بجداء وجبيه سالب. هذا مكان الصفر جاي ما بين اسهم، هذا مكان. واش نكتب لهنا؟ نكتب حسب مبرهنة القيم المتوسطة. ها واش نقول؟ المعادلة جي دو اكس تساوي صفر لها حل وحيد الفا. ماذا يحقق؟ الفا، حيث الفا هذا محصور ما بين 0.7 و 0.8. كي تحب تزيد تكمل خدمتك يحقق. ماذا يحقق؟ باسكو نحتاجها هذه. يحقق لنا جي الفا تساوي صفر. هذه راح نكمل بها خدمتين بعد. جي الفا تساوي لنا صفر. تساوي صفر. فوالا سي بون. هذه كل خدمه على جال واش؟ على جال قلنا جدول الاشاره جي دو اكس. جدول الاشاره على بالنا به ديجا. معناتها هنا جي دو اكس وين نستعمل في الالفا، هنا الاشاره ناقص وهنا الاشاره زائد. دونك يقول لك استنتج جدول الاشاره جي دو اكس. صح. السؤال الاخير السؤال با، استنتج جدول اشاره جي دو اكس. ركز. فوالا جدول إشارة جي دو إكس. هاي قال هنا من جدول التغيرات نستخلص. ماذا نستخلص؟ جدول الإشارة. قلنا هنا نقيم إكس وهنا جي دو إكس. كما تعلمتوا في سلسلة المراجعة قلت لكم بها جدول الإشارة جاك مسهل. إن أهل الولاد عندهم خلط ما بين الإشارات هادو وهادو ما يفرقوش خلاص إلا القليل. قلنا هنايا حنا نمشيو فوق السهم هاك. هنا الإشارة تاعنا واش هو؟ سالبة. هاي إشارة سالبة تكتبها هنا سالبة. ومن بعد واش زدنا لقينا انعدام. ومن بعد واش زدنا لقينا إشارة موجبة. هاي موجبة. خلاص عطينا الرقم اللي فوق الدائرة. الرقم اللي فوق الدائرة هو ألفا. اكتبوا هاي ألفا وحط لنا مجموعة تعريف بداية نهاية ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. كنت تخدم هكاك ما تغلطش خلاص. جدول الإشارة في الباك عليها 4. معناتها العلامة باه توصل ل20 انك تصدرها ب4. مفهوم؟ هذا هو الهدف من الجزء الأول لبكالوريا 2014. تبسوا المعلومات يا جماعة. نكمل الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.